راح اكتب له الومضه اللي عليها، اللي هي تقول: كاتب لي ومضة برحلتي معروفة كلش مالتي، كاتبها ما ادري من شوكت ويشهد بيها حكايتي. الله. وجه لي إياها. الله الله. كاتب لي ومضة برحلتي، كاتبها ما ادري من شوكت ويشهد بيها حكايتي، وشاعر كتبها بلا خجل، شاعر نشرها بلا خجل، ما ذكر اسمه وحالتي، وكاتب عليها بقلمي، يعني انتهت مو مالتي. الله الله. بس مو مشكلة ما نختلف، الشامة ما تغطي الزلف، مو مشكلة ما نختلف. الشام ما تغطي الزلف. الشامة ما تغطي الزلف، بس فدوى رجع للقلم، انا القلم عكاستي. الله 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 الله، بس فدوى رجع للقلم، انا القلم عكاستي. هاي يا دزيت جمال. لها وسدينا الموضوع. وهسه اهدي له الجليلة، قل له: سبحان من صورك مرسوم حسنك رسم، لا مو طبيعي شكل الباري بيه انسجم. سبحان من صورك مرسوم حسنك رسم، لا مو طبيعي الشكل الباري بيه انسجم. يعني انت نسمة هواء الشبك منه شيلم، بوصافك تحيرت واحتار حتى القلم. الهوى ما ينوصف، الشبك منه شيلم، بالحور توصفك والحور يمك عدم. الله. لان انت واقع صدق والحور بس بالحلم. الله الله. واحد. الله الله. بالحور توصفك والحور يمك عدم. لان انت واقع صدق والحور بس بالحلم. طلع الشميس لو قمر يراد لك كم اسم، ايش قد شفت بس ما شفت لا عرب لا عجم، ما بالغت بالوصف. ابد. شارعنا ما حسلم. شايب شفت منتظر بنفس المكان اللي بيتمر، حاكيته: ها عمي شكو شنو هالفيلم؟ حاكاني وتنهد ألم: يا عم بس رايد أشم طرقاعة ما تنوصف، طرقاعة ما تنوصف، هيبتها هيبة علم، لا تشوف شيب طلع بنروح شيب الندم، نروح خضرة وترف، لازمها بس الهدم. عندك عليم معذور، معذور بيك انبهر، معذور بيك انبهر، وبعيونه اشوفك نجم، ولو شفت مرة مرايتي حيل حيل انصدم، بسرعة دير الوجه. الله. الله لو يسلمك. شفت مرة مرايتي. وتخيلك حيل حيل انصدم، بسرعة دير الوجه. عود انت دم ولحم؟ لا. عود انت مثل البشر؟ جابت تاسع شهر؟ لا لا ما اظن، سنتين يمكن. نعم بس مو مهم. الله الله الله. بس مو مهم، بس مو مهم، اللي فهمني فهم والما فهم لا فهم، بس انت شوفك مرة والباقي كله ينزل. سلامتكم. يا حبيبي. الله يسلمك.